السلام عليكم، معكم سينيور، فيديو جديد. اليوم ان شاء الله سنقدم لكم كيفية جمع GP العصابة الجانج لكي تطورها بأسهل طريقة وبسرعة ان شاء الله. اريد ان اوضح شيئا ما الذي هو مثلا والفيديوهات باللغة العربية وباللغة الدارجة المغربية. ان شاء الله الفيديوهات الذي سيستفيد منها كل الناس سأعملها باللغة العربية، مثل جمع GP او جمع المال، فهمتوني؟ او كيف طلع ال level. اما مثلا اذا كان فيديو الضحك او فيلم او شيء ما مثل هذا سأعمل بالدارجة المغربية لكي كل الناس يكون راضين على هذا الامر. المهم، سنقدم لكم طريقة كيف تجمعون GP، ولكي مثلا اذا جاء عندك شخص قال لك كيف جمع GP وكذا، بدون ما تتعصب او شيء ما، تقول له استنى دقيقة وارسل له فيديو تاعي، هاي يفهم ان شاء الله كل شيء. انا مجمع 8800 GP في ظرف 4 ايام، 4 ايام، لاني لدي اشغال كثيرة وليس لدي الوقت لي ابقى جمع GP. اذا كان ابقى جمع GP يمكن لي جمع 20,000 GP، ولكن ما عندي الوقت. المهم يا اخوان، اللي بده يدخل الجانج فقط المغاربة، يدوز عندي عامل رقمي في ال description، تواصل معي وان شاء الله اتكلم معك. المهم، ما نطول عليكم بزاف، نخليكم مع ال intro. Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. المهم يا اصدقائي، اول شيء نفعله هو نقص الصوت كي لا يكون ضجيج وتسمعوني فقط. انا بدي اشرح لكم شيء اللي هو ترفع ال GP. هذه الطريقة يمكن لك ترفع بها حتى ال level وتستفيد منها حتى تجمع الفلوس. المهم، نروح. المهم يا أصدقاء، بدي أقول لكم شيء اللي سأحاول أن أفعل الأفعال، يا ربي، سأحاول أن أفعل الأفلام، لأن الأفلام كل الناس تحب الأفلام وكذا. سأفعل تصويت في بوستات، سأعمل هل تريدون فيلم في أقرب وقت، وأجيب إما نعم إما لا. المهم، سأقول لكم الطرق. أول طريقة إن شاء الله سيكون هي عبر المهمات التي يأتون في ال server، وإن شاء الله سنستنى هذه المهمة حتى تجي. قبل ما تجي هذه المهمة، تذكر بأن عندي 8874 GP، دي أول شيء. أحسن حاجة تديرها هي تروح كما قلت لكم في كيف تجمع المال. خذ double taxi فيها فلوس و level، double بيتزا، double dépannage، double. المهم خذ هاد الدوبلات. ها هي مهمة، هاي مهمة تاع ما تعمل اصطدام. بعد اكتمال المهمة سنرجع لكم. المهم يا الشباب، اعطونا 937 في ال level بعد انتهاء المهمة، ولكن انا كنت ال top الثاني وما كانت المهمة فيها فلوس كثير. اكثر مهمة تعطي فلوس اللي هي تكون فيها 33,750 اذا بتتذكر. المهم، كم اصبحت؟ 8959، 8959. كم كان عندي؟ الله اعلم. المهم، في المونتاج اعطيكم كم زدت. المهم، المهمات هي اسهل، هي احسن طريقه، اسهل احسن طريقه، اسهل طريقه بعد ما تاخذون ال double. والشغله اللي هي بعد انتهاء هذه المهمه تخرج هيك، تدخل server عربي، اي server عربي، انجليزي، فرنسي، اللي بدك، لكن الصراحه ادخل server عربي، لان ال server الانجليزي يكون فيه اشخاص تبارك الله يكون عندهم فلوس والمال كي يشتروا السيارات الفخمة لكي. يدوزوا المهمات. المهم ما في مهمة. okay، مرة اخرى، واول شيء تحية وشكرا لاي شخص، اي شخص يجي عندي للعبة ويقول لي انا من المتابعين تاعك. والله لا شكرا، والله لا بحبكم كلكم. وليت مصري لاج، وليت مصري يا الاخوان، يا جماعة، يا جماعة، وليت مصري. يا بدي مهمة. المهم المهمات ضرورية. 75 في ال level، 75، 75، 75 في 7 هتعطيكم هذا الرقم. هذا الرقم مهم حتى هو يطلع ال GP، وان شاء الله تطلعوا ال GP بهذه الطريقة. و اذا بدكم تستخدمون جوج طرق انا بستخدمها، اما تبقاو تدخلوا ال server حتى تلاقوا مهمة. هي مهمة والله حتى اعملها. استنى، انت مدوخ ولا؟ استنى استنى يا الاخوان، هذه المهمة انا اجيب فيها دايما top 1. بعد انتهاء المهمة تشوفون كم زادوني. عندي 8960. بعد انتهاء المهمة تشوفوا كم. يا رب يا رب. المهم انتو تعرفون هذه اسرع سيارة على ال top 1، top 1، نعم، 2025 في ال level و20,000 فلوس. كانت عندي 8960، دابا 9147. هي كم؟ انا بحسبها 40 زائد 147 هي 187 GP في خلف دقيقتين، 2 دقائق. المهم عملت هذه المهمة. المهم اما استخدموا الطريقة الاولى اللي هي تعمل المهمة وتخرج وتبقى تدور على مهمات أخرى. وإن شاء الله الفيديو القادم سأعمل لكم فيديو شرح لجميع المهمات في اللعبة. المهم إما تعمل هذه الطريقة أو تعمل مهمة، بعد انتهاء المهمات تروح ل dépannage. dépannage هتروح تاخذ سيارة. عندما تسأل أول سيارة أخرج من ال dépannage. إذا لقيت مهمة روح اعمل مهمة، إذا ما لقيت مهمة ارجع واشتغل dépannage مرة أخرى وروح جيب السيارة، وبعدها اخرج من ال dépannage حتى تلاقي المهمة، اعمل مهمة، بعدها روح ال dépannage، اعمل dépannage، وانت غادي ان شاء الله تجمع GP محترم لكي لا يخرجك رئيس العصابة. المهم كما قلت لكم عصابتنا متاحة للجميع ان شاء الله. ان شاء الله سيخرج العديد من الناس مثل ادم GTR X 1 والمافيوزي وتشيلو وريم والريفوكس. المهم سيخرج العديد من الأشخاص لكي يكون الأماكن للأشخاص الآخرين. الشروط سهلة، level 50 ويكون عندك واحد من الأسلحة RPG، AK، mini shotgun، Uzi، وتكون من 15 سنة الفوق وتكون مغربي. هذا ما كان يا الإخوان. لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم أي جديد. هذا ما كان، يلا تهلاو. Lot of changes, it ain't stopping me.